السلام عليكم. اليوم مقطع ماينكرافت. طبعا اليوم شباب جايب لكم افضل 5 مودات الماينكرافت حسب رأيي الشخصي، مع انه مود الموارد اكو افضل من عنده، وان شاء الله اسويكم عليها مقطع. اول شي وقبل لا ندخل للمودات اكو خيار لازم تفعله. اول شي تروح للاكسبيرمنتس، تفعل النكست موجر ابديتس والخيارات الجوا كلهن حتى المودات تشتغل. ما تفعله المودات ما يشتغلن. واول مود عندنا هو مود ال All in One Tool. كل الادوات باداة واحدة اللي هو موجود متوفر من عنده من ستون وخشب وجولد وايرون ودايموند وحتى نذرايت. والطريقة مثل ما موضح لكم بثنا المربعات انه بس تحتاج سيف وبيكاكس واكس وشفل وهو من نفس المورد راح ينطيك اياه. وطبعا شلون تصنعونهن مثل ما موضح لكم بذيك الصورة، انه تحتاج 5 موارد اللي هن السيف والاكس والبيكاكس والشفل والهو وبس. وقبل لا ندخل للمود الثاني لا تنسى اللايك والاشتراك وتدخل للسيرفر ديسكورد، راح تلقى رابطه بالوصف. مهم اذا حابين يعني الرابط مال تحميل هاي اللعبه راح تلقون المقطع اللي نشرته على مود رابط التحميل والمشاكل الخاصه بماينكرافت التحديث الجديد راح تلقون ايضا بالوصف. وندخل للمود الثاني اللي هو مود الموارد الجديدة. طبعا هذا المود مو أحسن شيء، إن شاء الله نشر لكم اللي أحسن منه بغير مقطع. فهذا المود راح يضيف لك أوراق جديدة راح تلقاهم بالكهوف، وكل أور راح ينطيك موارد ودروع جديدة. يضيف لك مثلا من الموارد اللي الروبي والأثونيس والتوباز أيضا، وكل مورد يعني إلى سيف وبيكاكس وشفل. مثلا هسه هذا سيف الروبي وسيف الأثينوس، ما أدري شنو اسمه، يعني تقريبا أثينوس، بس يعني تقريبا السيف شوي ضعيف يعني. والمود الثالث مود كلش راح يفيدكم بالبناء وراح يسهل عليكم سالفة مال تصعد وتسوي درج وتنزل. مود الإليفيتر، مجرد ما تضغط على القفزة راح ينقلك للطابق الثاني، وتضغط مرة ثانية راح يصعدك للثالث أو كم طابق أنت مسوي، ومجرد ما تضغط على شيفت راح ينزلك. مود رهيب يستحق اللايك. ننتقل لطريقة صنع البلوك. طريقة سهلة ما تحتاج بس 8 صوفات واندر بيل، تحطهم بهاي الطريقة ويطلع لك. وعندنا المود الخامس راح تستفاد منه بالتخزين، لأن راح ينطيك صناديق كلش كبيرة. اكو من كوبر تتطور الايرون وتتطور الجولد وايمرالد ودايموند، واخيرا النذرايت اللي هو اكبرهم حجما. وشوف هسه الاميرالد شلون كبير، الدايموند اكبر منه بهواي وبصفحة ثانية، والنذرايت اللي هو اكبرهم. وننتقل لطريقة الصنع. ما تحتاج إلا تشيست والموارد العادية. أول شي تشيست بالنص و8 كوبر، وراها تشيست الكوبر بالنص و8 ايرون، بعدين تشيست الايرون بالنص و8 جولد، بعدين بالإميرالد راح تحتاج بس 4 إميرالد وتشيست الجولد بالنص، والدايموند نفس الشي، والنذرايت ما تحتاج إلا نذرايت وحدة وتشيست دايموند. المود الخامس هالقد ما رهيب، انا ناشر عنه مقطع شورت راح تلقاه بالوصف وبالتاكس على اليمنى او على اليسار، هاي علامة التعجب. مود يضيف لك وحوش وحيوانات جديدة وحتى اماكن بوسات جديدة.